كيفي لك. ليش ما حكيتي لي؟ شو بدي احكي لك؟ ليش ما حكيتي لي عن ماضيكي؟ ماضي شو؟ عن اي ماضي عم تحكي؟ عم تغشمي حالك؟ ليش ما حكيتي لي انه كان في بحياتك شاب؟ ها؟ عن اي ماضي عم تحكي؟ هي وانا صغيرة، قديم كثير يعني. واذا ماضي؟ يعني اذا ماضي ما بتحكي لي؟ شو ما بتحكي لي انه انت كنتي عم تحكي مع شباب؟ بس يا احمد كنت صغيرة وهذا الشيء ما بحكي فيه، يعني شلون بدي خبرك فيه؟ يعني شيء قديم. فعلا ماضيكي بيشرف، انا ما بيشرفني اخذ بنت حاكي مع شباب قبلي. بس لا تنسى انت كمان عندك ماضي وما خليت بنت بحالها. انا شاب، هذا الحكي اللي عم تحكيه حكي فاضي، انا ما بعيبني شيء، فهمانه ولا لا؟ شو؟ انت شاب؟ ليش رب العالمين فرق بهيك شيء بين الشباب والبنات؟ لا ما هيك قصدي، بس المهم انت بنت بعيبك، انا ما بعيبني شيء. شو ما بعيبك؟ ليش عند رب العالمين في حساب للبنت وحساب للشاب غير؟ كنا بنتحاسب نفس الشيء، شو هالتخلف هذا؟ نحن كنا نفس الشيء، كان شاب او بنت نفس الشيء. لكان انا ما عاد بدي اياكي، اعطيني الخاتم لقلك، هاتيه لهون، ما عاد تلزميني. بدي احكي لك جوزين كلام، انا سمعت بدك تتجوزها لهي العقربه. ايه مظبوط، قصدك رنوش. ايه اسمها رنوش. بدي احكي لك عن ماضيها. ماضيها؟ ماضيها كثير وسخ، انا بعرف كل ماضيها من طقطق للسلام عليكم. شو ماضيها؟ شو فيها؟ بدي احكي لك، لا احكي لك، بدي قعدة طويلة كثير. ايه عمري، شو الموضوع الضروري اللي بدك تحكي فيه؟ هاتي لشوف. محمد انا انت شو؟ انا انت شو؟ احكي لي. محمد انا بنت عندها ماضي وكنت مخطوبة من قبلك، بس ما حسنت لك من البداية، خفت اخسرك. شو؟ ماضي؟ كنتي مخطوبة؟ صرنا سنتين مع بعض وما خبرتيني هالشي، شو خطر لك هلا تخبريني؟ قلت لك خفت اخسرك، بس هلا ما عاد فيني اخبي عليك اكثر من هيك. طيب وهلا شو منتظرة مني جواب؟ او شو مفكرة؟ يعني ما فهمت. محمد خلص خلص اتركني وروح، خلص. شو؟ اتركك؟ شفتي مني شي غلط لا سمح الله؟ ليش لحتى اتركك فهميني؟ لك انا بنت عندها ماضي، انا ما بزبط معك. لا تحكي هيك، انت بنت مريتي بتجربة فاشلة، وانا بتمنى من ربي انه تكون ناجحة معي، هذا اللي بدي اياه. يعني انت ما رح تتركني لان انا عندي ماضي؟ لا مستحيل، ليش لحتى اتركك على ماضيكي؟ قلت لك انا بدعي ربي انه يكون تجربتك معي ناجحة وتنسي التجربة الفاشلة الماضية. انا رايدك بالحلال، وان شاء الله عرسنا قرب يا عمري، رح اخذك غصب عن البرضا والما بيرضى، عم تفهمي؟ انت حبيبتي، وباذن الله رح تكوني ام اولادي. كثير كثير. هاي بدك تحكي لي عن اغلاطها؟ ايه. كتر خيرك، ما بدي اياك تحكي لي شيء، لانه هي ما بتخبي عني شيء، حكيت لي كل شيء رح تقولي لي اياه، ومستحيل اخلي وحده مثلك تخرب علاقتي مع رنوش، مهما كان عندها ماضي ما بيهمني، بكفي حاضرها معي، هذا بكفيني، سدي بوزك ولا حرف. ما عاد بدي اشوف خلقتك.